مشتاق لها او محتاجها. الشعر اطالع صورتك بالبيت، اطالع صورتك بالبيت، ذكرت ايامك وحنيت، احاكي الصورة وابكي لك واسولف لك واغني لك، وحق فراقك انذليت. اخلص الليل بالقوة ويلي فراقك السوى، ذكرتك وانهدم حيلي، صفقت ايدي وصحت ويلي اموت اليوم اذا ما جيت، وهو حق فراقك انذليت. جميع هذه الأعمال خاصة في قناة صادق التميمي.